مناهم يخرجوا من تونس. يعني اتعلم من تجارب غيرك يا عبد الرحمن والا بتضيع. بتقول لي يا يوسف عندنا التليفون الاول؟ تفضل يا يوسف. رفيق من تركيا، تفضل يا سيد رفيق. رفيق يا رفيق. السلام عليكم. وعليك السلام يا رفيق. الحقيقة الوضع العربي معقد جدا أخي محمد. وأنا الحقيقة يعني حيران جدا في السبيل لحل أو لمخرج، وليس هناك الحقيقة من سيعطيك حل لما نعيشه الآن من استبداد ومن ظلم ومن فساد في السعودية وفي مصر وفي غيرها. الوضع معقد جدا لدرجة أنك لا يمكن أن تجد حل، يعني أي حل سوف تجده ستجد له معارضين وستجد عراقيل وستجد يعني مطبات كثيرة في طريقك إلى هذا الحل. أنت مغربي؟ نعم أنا مغربي. أتشرف بك. في استطلاع لمؤسسة جالوب لاستطلاع الرأي، مؤسسة دولية، قالت 46% من شباب المغرب والجزائر وتونس يودون الخروج من بلدانهم بلا عودة، وخاصة المتخرجين بشهادة جامعية. يا أستاذ محمد، حتى الخروج من البلد ليس حلا، فالكثير ممن يخرجون من بلادهم في البلدان العربية سواء في شمال إفريقيا أو في غيرها يعني يجدون مشاكل كثيرة جدا، ويجدون مطبات كثيرة جدا، لأن حتى الآن دول أوروبا أصبحت الآن يعني تخاف من أي إنسان يعني له سمت عربي أو إسلامي، خاصة بعد هذه الأحداث الإرهابية كما تعلم. يعني الدول الأوروبية والدول، وأنت ترى الآن أمريكا دونالد ترامب يصدر قرار بمنع دخول شعوب سبع دول إسلامية. إذن نرجع للموضوع الرئيسي، وش هو بداية الخيط كده، بداية الحل وش هو؟ والله أنا يعني أرى أنه الحكام والحكومات الموجودة الآن عليها أن تتراجع قليلا في سياساتها وفي البطش، لأن البطش لم تكن له نتيجة. ولكن ليبيا مثلا ما فيها بطش، ليبيا ما فيها حكومات أصلا، حكومة ناس متنازعين ميليشيات. يعني في تونس الشعب نفسه اختار الحكومة الحالية هذه، ونحن عندنا مثلا عندنا في تونس معدل استهلاك للخمور مرعب، الشعب يحب الناس يسكروا، مش الحكومة ممكن تكون الحكومة نفسها متورطة في ترويج الخمور. البطش ليس مرتبط بحكومة. البطش هو متعلق بنظام، يعني بسيستم موجود في البلد، بنظام إما سواء بقوى خارجية أو قوى داخلية. شوف العراق الآن 5 شهور عملوا انتخابات، ورغم انتخابات تحت الاحتلال الامريكي، لانه ما زال في الواقع العراق محتل في الواقع، ومع ذلك شكليا عملوا انتخابات وهم متخاصمين ويتكلموا عن اخبار فساد مرعبه وعن المناصب بالفلوس، حاجات يعني شيء مخجل. جعلوا الديمقراطيه مسخره، الديمقراطيه اللي هي في الاصل نزاهه واحترام اراده الشعب، جعلوها ضحك على الذقون وجعلوها استهتار باراده الشعب. انظر الآن إلى السعودية، يعني بلد الآن كنا يعني نرى أنها دولة مسلمة وإسلامية وترفع شعار الإسلام ولا إله إلا الله والسنة وما السنة. انظر ما الذي فعلته بعلمائها وبمفكريها، انظر ماذا فعلت في اليمن من مجازر ومن مذابح، انظر إلى القتل. حتى الذين الآن يتحدثون باسم الإسلام من دول ومن حكومات للأسف فقدت مصداقيتها عند الناس. إذن هل عندك بداية حل، بداية خيط كده؟ أنا قلت لك يجب على الحكومات أن تراجع سياساتها التقليدية. السياسة التقليدية هي سياسة البطش والسيطرة وعدم وكتم الآراء الأخرى. طيب أوكي يا رفيق، أنا أكتفي من هذا، منك سجلت أمامك تقول يجب على الحكومات التراجع عن سياسات البطش. يعني هذا الرأي الأول اللي وصلنا الآن من الأخ رفيق، مغربي مقيم في تركيا.